الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سأشرح بإذن الله تعالى المراجعة المركزة مع وزاريات قطعة مترجمة المؤتمر Conference Interpreter والموجودة في اليونت الثالث للصف السادس الإعدادي من سنة 2014 دور أول وثاني وثالث وخارج القطر ودراسات إسلامية. Number 1 who is سميرة المحمود أو what is سميرة المحمود. أما يجينا يعني who بداية السؤال أو what، فهو نفس الإجابة يعني من هي سميرة المحمود. فأما نكتب she's an interpreter يعني هي مترجمة، أو نكتب سميرة المحمود is an interpreter. وهذه الجملة جاءت تمهيدي 2014 ودور ثاني 2017. وأيضا جملة أخرى where was سميرة المحمود born، أين ولدت سميرة المحمود. she was born in Britain يعني هي ولدت في بريطانيا but her parents are both from Iraq، لكن والديه كلاهما من العراق. وعندنا جملة أخرى أيضا how did سميرة grow up، كيف نشأت سميرة. she grew up يعني تحولنا grow إلى grow up يعني إلى الماضي، حولنا الأو إلى إي لأن عندنا بالجملة did. she grew up speaking Arabic at home يعني هي نشأت تتحدث أو تتكلم العربية في البيت but English at school لكن إنجليزية في المدرسة. وجملة أخرى أيضا what did she do after leaving the school، ماذا فعلت بعد إنهاء المدرسة. she did a degree in Arabic at the University of London يعني إنها حصلت على شهادة في اللغة العربية من جامعة لندن. then a 9-month postgraduate course in conference interpreting. بعدها أيضا دورة دراسات عليا لمدة 9 أشهر في ترجمة المؤتمرات in conference interpreting. وأيضا جملة أخرى what was سميرة المحمود interpreting، ماذا كانت تترجم سميرة المحمود. she was interpreting from English to Arabic يعني كانت تترجم من الإنجليزية إلى العربية. وأيضا جملة أخرى how did سميرة prepare for the conference، كيف كانت يعني تحضر للمؤتمر أو تتهيئ للمؤتمر. she knew that the topic was oil يعني هي عرفت الموضوع بأنه النفط. so she read about the subject لذلك هي تقرأ أو قرأت عن الموضوع to get familiar with the technical terms لتكون على دراية بالمصطلحات التقنية. وأيضا عندنا جملة أخرى مهمة what does working freelance mean، ماذا يعني العمل بشكل مستقل. هذه جاءت دورة أول 2017. it means working when you want يعني تعني العمل في أي وقت and for any organization you want يعني ومع أي منظمة تريد بشكل مستقل. وأيضا لدينا جملة أخرى when does work become less stressful، متى يصبح العمل أقل جهدا. it becomes less stressful when there are 2 of the interpreters in the booth، حينما يكون يعني هناك مترجمين 2 في الكشك because they can take turns لأنهم يعني يستطيعون أن يتناوبون. وعندنا جملة أخرى أيضا what's the way to train as an interpreter، ما هي الطريقة لتتدرب كمترجم. the way to train as an interpreter is to first get a degree in English then do a postgraduate in diploma in interpreting يعني الطريقة لكي تتدرب كمترجم أولا أن تحصل على شهادة في اللغة الإنجليزية ثم دبلوم عالي في الترجمة. وأيضا من الأسئلة الوزارية الأخرى سميرة active language is ومنطنيها فراغ Arabic نكتب يعني لغة سميرة الفعالة هي العربية. هذه جاءت دور ثاني 2014. وأيضا جاءت خارج القطر 2019 ودور ثاني 2020 أدبي وتطبيقي. وعندنا جملة أخرى أيضا مهمة جاءت عدة أدوار why shouldn't an interpreter waste time thinking، لماذا لا يجب على المترجم أن يضيع الوقت في التفكير. because if he or she يعني المترجم أو المترجمة does he or she will miss the rest of the speech، لأنه إذا هو أو هي فعلت سوف يفقد أو تفقد بقية الكلام. فهذه الجملة جاءت طبعا دور ثالث 2014 ودور أول 2018 ودور ثالث 2018 ودور أول 2020 ودور ثالث 2020 أيضا. وأيضا لدينا جملة أخرى وزارية سميرة المحمود is وبين قوسين منطينا اختيارات an interpreter or a banker يعني هي مترجمة أو مصرفية، فطبعا هي مترجمة فنختار an interpreter. وأيضا جملة أخرى
سميرة read about the subject of oil in order to، يعني سميرة تقرأ أو قرأت حول الموضوع، موضوع النفط، من أجل لتكون ماذا to get familiar with the technical terms، حتى تكون عندها دراية بالمصطلحات التقنية. وعندنا جملة أخرى أيضا جاءت عدة أدوار. Why should interpreters read newspapers؟ لماذا يجب على المترجمين أن يقرأوا الصحف؟ They should read newspapers to have good general knowledge and know what is going on in the world. هم يجب أن يقرأوا الصحف لكي يحصلوا على معلومات جيدة عامة ويعرفون ماذا يحصل في العالم. هذه الجملة جاءت دور ثالث 2015 وخارج القطر 2017 وتمهيدي 2019 وخارج القطر دور أول 2017. وعندنا جملة أخرى أيضا جاءت دور ثالث 2016 The course in conference interpreting was very، وعندنا اختيارين easy or difficult، يعني دورة الترجمة صعبة أم سهلة، فتكون طبعا صعبة، فنختار difficult. وأيضا عندنا جملة وزارية أخرى conference interpreters must translate each word literally، يعني مترجمي المؤتمر يجب أن يترجموا كل كلمة حرفيا، فطبعا false. وهذه الجملة جاءت دور ثالث 2017 وأيضا دور ثاني 2018 وتمهيدي 2020. وعندنا جملة أخرى أيضا after leaving school، بعد مغادرتها للمدرسة، سميرة did a degree in English at the University of London. سميرة يعني حصلت على شهادة لغة إنجليزية من جامعة لندن، فتكون false طبعا، يعني هي حصلت على شهادة لغة عربية مثل ما قريناها في جملة سابقة a degree in Arabic at the University of London، فنكتب false. وأيضا عندنا جملة أخرى a good interpreter follows the news and is well informed on many topics، يعني المترجم الجيد يتابع الأخبار ولديه معلومات جيدة في موضوعات عديدة، فطبعا true. وهذه الجملة جاءت في أسئلة نازحي الموصل 2017 ودور ثاني 2019. وأيضا عندنا جملة أخرى جاءت دور أول 2020 أدبي وتمهيدي دراسات إسلامية 2014 It's very easy to get a place on an interpreting course، يعني من السهل جدا الحصول على مكان في دورة الترجمة، طبعا هو من الصعب جدا، لذلك نختار false. وجملة أخرى أيضا interpreters must have 3 active languages، يعني المترجمين يجب أن يكون لديهم 3 لغات، فتكون false. طبعا هذه الجملة جاءت تطبيقي دور أول 2020 وتمهيدي 2017 وتمهيدي 2018 ودراسات إسلامية 2016 دور ثاني. وجملة أخرى أيضا وزارية سميرة المحمود was born in، ومنطينا اختيارين Iraq or Britain، فطبعا هي ولدت في بريطانيا مثل ما ذكرت، فنختار Britain. وجملة أخرى أيضا جاءت تمهيدي 2021 أدبي وعلمي interpreters have to have a degree before they do an interpreting diploma، يعني المترجمين يجب أن يحصلوا على شهادة علمية قبل أن يحصلوا على دبلوم في الترجمة، فتكون true. وعندنا جملة أخرى the most important qualities in an interpreter is، يعني الصفات الأكثر أهمية للمترجم is remaining calm under pressure، يعني أن يبقى هادئا تحت الضغط. وعندنا جملة أخرى it's important to convey the sense even if you can't think of a particular word، يعني من المهم أن تنقل المعنى حتى لو كنت لا تستطيع التفكير في كلمة معينة، فنكتب convey the sense. وأيضا جملة أخرى the amount of money an interpreter gets depends on، يعني يعتمد مبلغ المال الذي يحصل عليه المترجم على who you are working for and how many of you are working، يعتمد على من يعمل لديه وعدد من يعمل. وأيضا جملة أخرى to be an interpreter you need to have a، ويطلب لنا فراغ نكمله degree in English and then do postgraduate diploma in interpreting. أيضا هذه جملة معادة قرأناها قبل قليل في جملة أخرى، يعني تكون مترجم تحتاج شهادة لغة إنجليزية ثم دبلوم دراسات عليا في الترجمة، فهذه تجي على شكل فراغ فمهمة. وعندنا جملة أخرى أيضا جاءت دور تمهيدي 2015 freelance means people who can't bear to be away from the office for more than a few hours، يعني العمل الحر يعني المستقل، يعني الناس الذين لا يتحملون البقاء بعيدا عن العمل، فتكون false. وأيضا جملة أخرى معادة to train as interpreter
You must get a degree. أنت يعني حتى تتدرب كمترجم يجب أن تحصل على شهادة ومنطينا فراغا in English and do postgraduate diploma، وهم مكملين in interpreting. فلازم يحفظ هذه الجملة الطالبة المهمة. حتى تكون مترجم تحتاج شهادة لغة إنجليزية ثم دبلوم دراسات عليا في الترجمة. جاء تمهيدي 2016 ودور ثاني 2015. وأيضا جملة أخرى to be a good interpreter you should think fast. لتكون مترجم جيد يجب أن تفكر سريعا، فتكون true. هذه جاءت خارج القطر 2016 دور أول. وأيضا جملة أخرى جاءت دور تكميلي 2020 سميرة was born in Britain. سميرة يعني ولدت في بريطانيا. true or false؟ فطبعا true. وأيضا لدينا جملة what are the qualifications of an interpreter؟ ما هي مؤهلات المترجم؟ The qualifications are to remain calm under pressure, to be طبعا خلي فارزة to be able to think fast and convey the sense. يعني أن يبقى هادئ طبعا تحت الضغط، وأن يفكر سريعا ويوصل الفكرة. هذه جاءت خارج القطر دور ثاني 2016. وأيضا عندنا جملة أخرى why shouldn't interpreters think of the word that doesn't come to them؟ يعني ماذا يجب لا يجب على المترجمين أن يفكروا بالكلمة التي لا يتذكروها. Because if interpreters do they will miss the rest of the speech. لأنهم سوف يفقدون بقية الكلام. هذه الجملة جاءت خارج القطر دور ثاني 2017.